هذه زوجة الشهيد رؤوف بن طاهر. هذه زوجته، مرأة مازالت صغيرة بريئة. اخزر الوليد نتاعو عمره عام، يعني مشى يلقط يجري على لقمة العيش، يقتلوه بالرصاص الحي. وين يضربوه؟ في كتفه. جريمة قتل، جريمة قتل. عليه الظلم هذا؟ علاش؟ شكون ضربه؟ ضربه ملازم. هذا الملازم هذا سكران. امس معناها يوم السبت ضرب بالرصاص الحي في بن عروس. جاه ordre باش يهبط اليوم للرقاب ويهبط لها سكران ويضرب بالرصاص الحي. وهذا كمالة الخامس، معناه شيباني مات في جنازة. شيباني مات، ومات اللي محمله وقت اللي استشهد رؤوف، محمله يضربوه يزيدوا يقتلوه، وثلاثة أخرين، معناها 5 قتلى يوم الأحد. 5 قتلى. ليه الظلم؟